اليوم والله الا طلعتوا المستوى ديالكم، برافو عليكم. وجودي ال Coupe d'Afrique بنتو لي مزيان. لا لا، c'est des très bonnes questions الصراحه، غير كنضحك. Donc اليوم حتى نتوما كتعيشوا هاد المشاكل ديال les réseaux sociaux، ملي واحد، j'allais dire un terme، عرف غيتقلقوا ولا قلت برهوج، non، برهوج لا ما نقولهاش. شاب، débutant، اه débutant، alors débutant كيفاش débutant بالعربيه؟ مبتدئ، سمحوا لي. برهوج قاصحه، برهوج، اه d'accord. قاصحه. آه. فرنساويه كتقول آه. Donc كاين واحد هو في قهوه، ديما كنقولها، باتاي ديالو، هو ما عمره ما دار ثلاثة jonglage ولا كيدير كاسكيطه، كيجي وكيقول انا ندير شوية د like، يجي لي ال like ويبان لي انا كيسمعني الناس، ويبداو يهضروا على اللاعب، على المدرب. انا ديما كان غنقولها لكم، انا je respecte la critique، وبالعكس غير يدخلوا فيا كاين مشكل، tant que mon groupe il est protégé، تخليو اللاعبين مزيانين يتكونسونطراو في هاد Coupe d'Afrique، ما عنديش مشكل. من بعد شوف، ديما كنقولها، ولا كان احسن مني باش يدي هاد la Coupe d'Afrique، انا نخلي ال poste ديالي. انا اللي كيهمني المغرب تربح، شفتي؟ انا اول supporter ديال المنتخب هو انا. انا غير بغيت نشوف حكيمي يدي الكاس. Donc ولا كاينين شي وحدين اللي كيبان لهم اللي بيب غوارديولا يجي ويدينا ال Coupe d'Afrique، ولا انشيلوتي ولا كلوب ولا شي واحد اخر، انا والله حتى انا نجلس قدامه نقول له الله يحفظك غد تجيب لنا Coupe d'Afrique، حق انا قادر عليها بلا ما تجيبوا هذا اللي باش ديو هاد la Coupe d'Afrique، بغيتو ولا ما بغيتوش تقلقوا. انا مغربي، انا مغربي، اول حاجه انا مغربي، ما غاديش يجبروا اللي غيبغي البلاد اكثر مني هكا. ولا واحد اخر كيبغي واحد اللي عنده العينين زراق وغيرتاح هو في ال canapé ديال اتاي على شاف واحد كاوري، جيبو جيبو، ماشي مشكل. هكا انا كنقول لكم، الدراري اللي مورايا، ولا ما كنتش حسيت مورايا الدراري وكيبغيو يخدموا معنا والجو ديالهم باغيين يتقاتلوا، كنا مشينا بحالنا. وبان لي الرئيس عرف هادشي، ما كانش stratège اكثر من الرئيس اللي كيعرف يهز les décisions، ولا خلاني خدام مور la Coupe d'Afrique، هو عرف شنو كنحطيو، وغنحطو الجد ديالنا وغنموتوا في هاد la Coupe d'Afrique باش نجيبوها نفرحوا المغاربه. هادشي اللي كيهمنا.